السلام عليكم. في هذه الحصة إن شاء الله غنحاول نكمل معكم التطبيقات، بقية التطبيقات إن شاء الله تاع التشاكل. تصنتوا لي غنحاول نخدم معكم واحد 3 تطبيقات دابا. تصنتوا غنبداو على بركة الله. قالك في التطبيق الأول قالك ليكن، غنخدم معكم في التطبيق الأول جوج عمليات. تصنتوا العملية الأولى قالك ليكن عددا حقيقيا موجبا قطعا. قالك نعتبر التطبيق F الذي يربط كل عنصر Q بصورته اللي هي R، بحيث صورة R هي A أس R. السؤال قال بين أن F تشاكل من Q muni par loi de composition interne plus vers يعني نحو R مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو الضرب. مزودة هي مينو تاقي. دابا تحاول تكتب دابا القاعدة اللي كتعرف، القاعدة ديال التشابه. نديرو على تما أكتب القاعدة ديال التشابه. خاصك تبين أن اف تاع إكس عندك هادشي كنقصدو بهاد التطبيق، كنقصدو به أنه اف تاع ا كتساوي أ أس ار تاقي. يعني عندك اف تاع ار، يعني خاصك تبين اف تاع ار غير كيو بلس زائد واحد العدد آخر نسميو ار بريم كتساوي اف تاع ار في اف تاع ار بريم. هادي راه نحاول نبين. شنو نقول في الأول؟ خاص ار و ار بريم خصهم يكونو عنصرين من المجموعة اللي غنطلقو منها هي كيو. ألوغ نكتبو ليكن، شوف ار خاص يكون من المجموعة كيو، ليكن ار و ار بريم عنصران من كيو تاقي. غندير لدينا اف تاع ار زائد ار بريم اش كتساوي؟ هي ا أس ار زائد ار بريم. شوفو معايا مزيان، هادي من كيو. المهم تاقي هادي القوة هي ا أس ار، ا أس ار بريم. ا أس ار هي اف تاع ار، و ا أس ار بريم هي اف تاع ار بريم تاقي. إذا في النهاية شنو نقول؟ لكل ار و ار بريم ينتميان لكي او كاري عندنا اف تاع ار زائد ار بريم غتساوي اف تاع ار في اف تاع ار بريم. وبالتالي فإن اف تشاكل من كيو بلس نحو ار فوق. صافي تاقي. دابا غنحاول ندوز لكم مثال تاني. بصح السبورة دابا في المثال الثاني عطيك اسيدي قالك نضع، قالك هاو قالك نضع او تتساوي هي سي محرومة من ناقص اي. قال نعرف سي القانون الداخلي أطول بما يلي. عطيك لكل زائد واحد زائد جوج كتنتمي سي او كاري زائد واحد اطوال زائد اثنان اش غتساوي؟ هي زائد واحد زائد اثنان زائد اي عامل
زائد واحد زائد اثنان ناقص واحد زائد اي. هذا هو القانون. معرفة السي قانون الداخلي اطوال عرفنا بما يلي. عطيك قالك نعتبر التطبيق الشيء المعرف من السي نحو او بحيث تعطي الصورة زد هي زد ناقص واحد زد ناقص اسمحوا لي. سؤال ألف قالك بين أن او جزء مستقر من سي إطوال. بين أن الشيء تشاكل تقابلي يعني ان ايزومورفيزم ماشي هومومورفيزم ان ايزومورفيزم من سي إطوال نحو سي فوا سمحوا لي سي فوا سي إطوال فوا هاي نحو او إطوال. ها هو التطبيق كيف يكون قدامكم. دابا غنبداو نجاوبو على الأسئلة. قالك بين أن او جزء مستقر من سي إطوال. أي جزء مستقر نذكرو بالقاعدة يعني خاصك تبين لي كل إكس و إيكغيك كينتميو لأو إكس. هاد القانون اللي عطاك لي هو إطوال. هاد القانون اللي عطيك السي إطوال إيكغيك خاصك تبينها كتنتمي لأو. نتا كتقول عندي السي ألوغ خصني إكس و إيكغيك نبدلوهم بالأعداد العقدية اللي هما زائد واحد و زائد جوج. غنبدلو يعني خصنا نبينو لي كل زائد واحد زائد جوج كينتميو لأو أو كاري. عندك زائد واحد إطوال زائد جوج كتنتمي لأو. المهم هاد القاعدة اللي كتكتب تاقي. غنوريكم دابا أنا في طريقات كيفاش تحلو هادوك في طريقات تصنتو لي. غتقول خاصني نبين أنا بلي زائد واحد إطوال زائد اثنان كتنتمي لأو. كتقول مع راسك وباش نبينها كتنتمي لأو شني أو يعني خصني نبينها كتنتمي لسي محروم من ناقص إي. يعني خصني نبين زائد واحد إطوال زائد اثنان كتنتمي لسي محرومة من ناقص إي. يعني اش؟ يعني زائد واحد إطوال زائد اثنان خاص تبينها كتخالف ناقص إي. كتقول مع راسك يعني اش؟ يعني خصني نبين زائد واحد إطوال زائد اثنان زائد إي كتخالف صفر. كتقول هادي خصني نبين دابا. عطولي هاد المراحل. كتقول خصني نبين دابا أنا هادي متفقين. غنمسح الصباط نقول لكم كيفاش تبينو هادي. دابا أنا اش قلت لكم خاصكم تبينو أن زائد واحد إطوال زائد اثنان زائد إي كتخالف زيرو. متفقين. باش تبينو هادي عندكم زائد واحد إطوال زائد اثنان عندكم التعبير تاعها. عوضو كتقول عندي زائد واحد إطوال زائد اثنان زائد إي اش كتساوي؟ هي زائد واحد زائد جوج زائد إي عامل زائد واحد زائد جوج زائد ناقص واحد زائد إي هاي ناقص قوس واحد زائد إي زائد هاد إي هادي. متفقين. اش تساوي؟ كتساوي ولا تحطها بحال كتساوي. أنا ما يكفينيش شي ساعة حتى غنحاول نرجع نديرك من هنا. هاد تساوي كتحطها بحال كتساوي نهار الامتحان الوطني صح. متفقين. كتشوف هاد الناقص كتعطيك زائد واحد زائد جوج زائد إي عامل زائد واحد زائد جوج ناقص واحد ناقص إي زائد إي. كتقول دابا هادي غتختار المائي. متفقين.
اش غتبقى؟ زائد واحد زائد جوج زائد إي عامل زائد واحد زائد جوج ناقص واحد. متفقين؟ من وصلنا لهنا كتقول دابا أنا اش خصني نبين؟ خاصني نبين أن هادي كتخالف الصفر، ولا بغيت نبين أن هادي كتخالف الصفر خاصني نبين بلي هادي كتخالف الصفر. متفقين؟ اشنو عندنا؟ لدينا زائد واحد كتنتمي سي محرومة من ناقص إي، و زائد اثنان كتنتمي سي محرومة من ناقص إي. يعني زائد واحد وزائد جوج يقدرو يكونو كيساويو زيرو، ولا كانو كيساويو زيرو، زيرو في زيرو هي زيرو، زيرو زائد زيرو هي زيرو، إي في زيرو هي زيرو، زيرو زائد زيرو هي زيرو، غتبقى لك في الآخر ناقص واحد. واش ناقص واحد كيساوي زيرو؟ دابا انت الا عرفتها كاش خصك تبين؟ خاصك تبين ان هادي كتخالف الصفر. برافو عليكم. ولا بغيت تبين ان هادي كتخالف الصفر خاصك تبين ان هادي تخالف الصفر. بطبيعة الحال مع زائد واحد وزائد جوج كينتميو للسي محروم من ناقص إي. متفقين؟ دابا غتاخد زيد دابا بما انني تيستيت زائد واحد خديتها زيرو وزيد جوج خديتها هي كتساوي زيرو وعطاتني في النتيجة النهائية ناقص واحد اللي هي كتخالف الصفر. خذ أي قيمة من السي محرومة من ناقص و السي محرومة من ناقص إي، خذ أي قيمة تاع زائد واحد زائد جوج غتلقى هادي كتخالف الصفر. ألوغ اش غدير؟ غدير لدينا هادي ودير ومنه نجد أن زائد واحد زائد اثنان زائد إي عامل زائد واحد زائد اثنان ناقص واحد تخالف الصفر. تخالف الصفر يعني اش؟ يعني زائد واحد اطوال زائد اثنان زائد إي تخالف صفر. يعني اش؟ يعني زائد واحد اطوال زائد اثنان كتخالف ناقص إي. متفقين دابا في هاد الميثود ولا لا؟ متفقين. دابا غندوز الميثود الثاني. تبقوا معايا في الطريقة التالية. دابا كاين شي واحد فيكم اش غايقول في الطريقة الثانية؟ اش غايقول؟ فهمتو؟ غايقول سيدي عندي خاصني نبين لكل زائد واحد وزائد جوج كتنتمي ل أو، يعني زائد واحد اطوال زائد اثنان خاصني نبينها كتنتمي ل أو، يعني لكل زائد واحد وزائد جوج كتنتمي سي محرومة من ناقص إي خاصني نبين زائد واحد اطوال زائد اثنان كتنتمي سي محرومة من ناقص إي. هادي خصني نبين. متفقين؟ كيقول هادي خصني نبين دابا متفقين؟ كيقول دابا ها هو اللي كيقول بحال كيجاوب هاديك حطها في الوسخ. كيقول دابا لدينا زائد واحد و زائد اثنان عنصران من أو. عنصران من أو. شنو هي أو؟ هاي هي السي محرومة من ناقص إي، يعني من سي من أو أي من سي محرومة من ناقص إي. يعني زائد واحد زائد جوج غيكون كيخالفو ناقص إي. غيدير يعني أن زائد واحد تخالف ناقص إي و زائد اثنان تخالف ناقص إي. متفقين؟ دابا غيقول خاصني نأطر زائد واحد بين زوج، يعني أن زائد واحد زائد جوج كتخالف ناقص إي في ناقص إي هي إي أو كاري، ناقص في ناقص زائد، و إي أو كاري شحال؟ هي ناقص واحد. متفقين؟ هات دابا وصلتي لهنا. دابا كيقول خصني نأطر عاوتاني زائد واحد زائد جوج. اش كيقول؟ كيقول و زائد واحد زائد جوج اش كتخالف؟ عندك زائد واحد كتخالف ناقص إي وزائد جوج كتخالف ناقص إي. ناقص إي شحال؟ هي ناقص جوج. كيقول خصني نضربهم في إي. أي إي
عامل زائد واحد زائد زائد جوج. اش كتخيل هادي اش غنضرب حتى هي في اي؟ شحال تعطيني؟ اي او كاري. اي او كاري هي ناقص واحد مع ناقص جوج هي زائد جوج اللي هي اثنان. تاقي. دابا نمسح هاد السبورة باش نحاول نكمل لكم فوق عافاكم. نمسح هاد لابارتي هادي. دابا اش كيقول؟ خاصني نزيد دابا زائد واحد زائد زائد جوج. عندي زائد واحد زائد زائد جوج زائد هادي، يعني خاصني نجمعهم. غيدير اي زائد واحد زائد جوج زائد اي عامل زائد واحد زائد زائد جوج. اش كتخيل لي دابا هادي؟ غيقول زكا هادي اش كتخيل؟ هادي هاي ناقص واحد وهادي زائد جوج. ناقص واحد زائد جوج شحال؟ هي واحد. الو غيدير نيشان غيدير واحد. دابا غينقص ناقص قوس واحد زائد اي. شوف غينقص ناقص قوس واحد زائد اي، غينقص مع الاطراف. غيكون زائد واحد زائد جوج زائد اي عامل زائد واحد زائد زائد جوج زائد ناقص سنة واحد زائد اي. هاي اش كتخالف؟ كتخالف هاد الواحد ناقص حل قوس واحد زائد اي. تاقي غنشرب هاد الناقص غتعطيني ناقص واحد ناقص اي. تاقي ناقص واحد غتشطب مع ناقص واحد اش غتبقى؟ غتبقى كتخالف ناقص اي. هاي وهادي شحال؟ هي زائد واحد اطوال زائد جوج. اذا زائد واحد اطوال زائد اثنان كتخالف ناقص اي. تاقي. من خلال هادشي اش كنستنتجو؟ ان زائد واحد اطوال زائد اثنان كتنتمي لسي محروم من ناقص اي. تاقي. يعني اش؟ يعني ان زائد واحد اطوال زائد اثنان كتنتمي ل ومن واش غتستنتج؟ لكل زائد واحد زائد جوج كينتميو ل عندك زائد واحد اطوال زائد جوج كتنتمي ل ومنه فإن جزء مستقر من سي مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو اطوال. صافي متفقين؟ دابا وصلت للسؤال باء. الباء اللي هو مهم. دابا نمسح السبور باش نحاول نكملو هاد السؤال باء. كيبين ان الجي تشاكل تقابلي، يعني جزء مستقل فرنسي بارتي ستابل. تشاكل تقابلي ايزومورفيزم. صافي يعني خصنا نبينو ان الشي تشاكل. غنمشيو في الاول لنبين اولا ان الجي تشاكل من سي اطوال مزودة بقانون تركيبي الضرب نحو او اطوال. غنحط في الاول الساكن باش خصني نبين، يعني الجي تاع زائد واحد زائد جوج خاصها تساوي الجي تاع زائد واحد اطوال. سمحولي واخا نحيد هادي لكل زائد وزائد ينتمي لسي او كاري بين اطوال الجي تاع زائد اثنان. خصني نحاول نبين دابا هادي. غيقول مع راسك خصني نحاول نبين هادي. كيقول دابا باش نبينها خاصني نختار زائد واحد زائد جوج. زائد واحد زائد جوج كيقول لي خصني نختار من هاد المجموعة اللي عاطيني الاول اللي هي السي اطوال. دونك شنو غندير؟ غندير ليكن هاي ليكن زائد واحد وزائد اثنان عنصران من سي اطوال لدينا. شوية شوف جي تاع زائد واحد في ماشي اطوال، هادي راه في
زائد جوج اش كتساوي؟ غيشد هادي غيدير زائد ناقص غيشد بهادي اي ترجمة التعبير اش كنقصد به؟ معناه ان الشيء تاع زاد غيعطيني زاد ناقص اي. هاد التعبير هنا ترجمته لك هنا. دابا عندي جي تاع زائد واحد بزائد جوج، شحال بغيت نكتب على الكتاب؟ هاد زاد هي زائد واحد بزائد جوج، يعني اش عطيني؟ يعني زائد واحد زائد جوج ناقص اي. يعني شناهو؟ يعني هو زائد واحد زائد جوج ناقص اي. هادي هي جي تاع زائد واحد بزائد جوج شاطي. دابا شنو غندير؟ دابا انا شنو قلت لكم في الاول خصني نبين؟ غنعاود نكتب لكم هنا خصني نبين جي تاع زائد واحد في زائد جوج خاصك تحاول تبين كتساوي جي تاع زائد واحد. غنحيد هاد المجموعة اطوال جي تاع زائد جوج، خاص تحاول تبين هادي. دابا انت كتقول لنا حسب دابا هادي، دابا بقات لي جي تاع زائد واحد اطوال زائد جوج. بصح تصبر نحاول نحسبها ليكم. جي تاع زائد واحد اطوال زائد جوج، تبعوا معايا. المهم ركزوا معايا، ها شوف جي تاع زائد واحد اطوال، ولكن تصنتوا ليا نشوف تاكدوا من السؤال مزيان. هو هذاك السؤال صافي. صحاب لي انا هنا سي اطوال، صحاب لي هنا غنطبق هاد زائد واحد اطوال زائد جوج، صحاب لي غنطبقها هنا. المهم ما علينا، ركزوا معايا. دابا ملي كتوصل ليه كتقول خصني دابا انا خصني نحسب هادي. يلا نحسبوها. هاي جي تاع زائد واحد اطوال جي تاع زائد جوج. جي تاع زائد واحد هي زائد واحد ناقص اي. غنعوض اسيدي اطوال جي تاع زائد جوج هي زائد جوج ناقص اي. صافي. دابا كتقول نطبق هاد العملية نطبقها على هادي. هادي هنا زائد واحد اطوال زائد جوج، هاد زائد واحد غنعتبرها زائد واحد ناقص اي، وهاد زائد جوج غنعتبرها زائد جوج ناقص اي. تشاطي. غنمسح دابا هادي باش غنعاود نكتب هادي غنكتبها هنا باش نمسحها. هاي زائد واحد اطوال زائد اثنان اش كتساوي؟ زائد واحد زائد اثنان زائد اي عامل زائد واحد زائد اثنان ناقص ونحل قوس واحد زائد اي. المهم معايا هذا راه من السي اطوال فوان. غنحاول نكتبها لكم هنا. المهم دابا انا كتبت هادي غنمسح السبوره هادي باش نحاول نكمل لكم هنا. دابا شنو غندير؟ غندير هادي كتساوي، خصني نورمالمون نديرها حتى شنو كتساوي. عندك هنا زائد واحد في زائد جوج، زائد واحد هي اللي كامل، هادي اطوال هادي راه نجمة، هنا تولي زائد واحد ناقص اي عامل زائد جوج ناقص اي. متفقين؟ نكمل لكم. عاوتاني اش غتولي؟ زائد اي ها هي عامل زائد واحد زائد جوج. هي زائد واحد هي زائد واحد ناقص اي زائد جوج، يعني زائد جوج ناقص اي. شديت هادي عوضت هنا، هادي بحال اللي تعتبرتي زائد واحد وهادي كاملة هي زائد جوج، بطبيعة الحال غتبقى ناقص واحد زائد اي. متفقين؟ غنمسح التطبيق هذا باش نحاول نكمل لكم هنا. اش غتساوي؟ غنشرب هادي هي زائد واحد زائد جوج ناقص زائد واحد اي ناقص اي زائد جوج اللي هي زائد جوج اي ناقص اي في اي هي ناقص هي زائد، غتعطيك اي او كاري هي ناقص واحد.
متفقين؟ ها زائد إي عامل زائد واحد، هادي زائد اثنان ناقص إي ناقص إي ناقص اثنان إي، نشرب ناقص واحد ناقص إي. متفقين؟ كمل ليكم اش كتساوي، هي زائد واحد زائد اثنان ناقص زائد واحد إي ناقص زائد اثنان إي ناقص واحد. متفقين؟ دابا راني خنشرب هاد إي في زائد واحد هي زائد واحد إي في زائد جوج هي زائد جوج إي موراها زائد إي ناقص جوج إي هي ناقص اثنان إي أو كاري، و إي أو كاري شحال كتعرفوها هي ناقص واحد، إذا فهاد ناقص هي زائد اثنان ناقص واحد ناقص إي. غنمسح الصبور باش نحاول نكمل لكم هنا، كتبوا معايا دابا اش عندنا، ركزوا معايا مزيان. دابا عندكم زائد واحد إي مع زائد واحد إي غتختلف، لحقاش ناقص زائد واحد إي زائد زائد واحد إي ناقص زائد جوج إي زائد زائد جوج إي غتختلف. الوغ اش تبقى؟ غتبقى زائد واحد زائد جوج ناقص ركزوا معايا، عندك هنا زائد جوج ناقص واحد شوف ناقص واحد هي ناقص جوج مع زائد جوج هي صفر، غتبقى ناقص إي. تقدر دير ناقص اثنان زائد اثنان ناقص إي ودير كتساوي زائد واحد زائد اثنان ناقص إي. متفقين؟ إذا حنا نخرجو بواحد الخلاصة، اش غنستنتجو؟ أن زائد واحد هاي زائد واحد زائد جوج اش كتساوي؟ هاي جي تاع زائد واحد اطوال جي تاع زائد جوج. في الاخر ملي غتساليو هادي غتكتبو إذا، ملي غتساليو هادي غتكتبو بالتالي لكل زائد واحد زائد جوج قلنا ديما كيتساويو المجموعة اللي غتبدا بها زائد اطوال، هادي سي اطوال عفوا سي اطوال. متفقين؟ هاد الجي تاع زائد واحد غتحط بحال الجي تاع زائد واحد زائد جوج هاي اش كتساوي؟ جي تاع زائد واحد اطوال جي تاع زائد جوج، وبالتالي فإن جي تشاكل. دابا غيبقى لك باش تبينو تقابلي، خص تبينو تقابل ان بيسيكسيون الا بغيت تبينو ان ايزومورفيزم. دابا بيناه هومومورفيزم يعني تشاكل، يعني بقى خصنا دابا نبينو التقابل. دابا بقى لنا خصنا نبينو ان جي تقابلي. سانتو انا نوريكم واحد الطريقات كيفاش تنبينو ان جي تشاكل تقابلي، يعني بقات لنا دابا التقابلي كندير سانتو باش تشاكل تقابلي اش كدير؟ نكتبو هذا كيتالي خاصني كل زد بريم ينتمي الى اللي هي مجموعة الوصول، خاصنا نبينو إليكسيس اونيك واحد زد كتنتمي لمجموعة سي اطوال، حقاش انا خدام في السي هتاش درت زد وزد بريم. متفقين؟ بحيث اف تاع زد تساوي زد بريم. متفقين؟ ركزو معايا، غنقول ليكن زد بريم ينتمي الى او. متفقين؟ هذه بلاص اف غندير الشي. متفقين؟ شنو نقولو؟ غنقول لينا حل سي اطوال المعادلة جي تاع زد كتساوي زد بريم، لحقاش ديما خصني نحل في سي اطوال، مخصني ندير لينا حل في او، لحقاش زد كتنتمي لسي اطوال، عندك حتى مجهول هو زد، يعني زد خص تنتمي لسي اطوال. متفقين؟
دابا نقول لدينا الشيء تاع زد تساوي زد بريم تكافئ زد ناقص اي تساوي زد بريم تكافئ زد تساوي زد بريم زائد اي. متفقين؟ نقولوا بما ان دابا تلقيتي زد خاصك تبين زد راه كتنتمي لسي اطوال. بما انك لقيتي زد زد بريم كي غيكون زد بريم تا هو عباره عن عدد العقدي لحقاش زد بريم كتنتمي ل او او هي مجموعه عدد عقدي السم محروم من ناقص اي. متفقين؟ زد بريم عندك عدد عقدي زد بريم زدتي على اي غتبقى عباره عن عدد عقدي غتبقى كتنتمي للسي. متفقين؟ دابا خصنا نبينو هاد الزيد هادي راه عنصر في سي اطوال لحقاش الزيد راه كتنتمي لسي اطوال. هاي إلي كريت واحد زيد كتنتمي لسي اطوال. نقولو بما ان زد بريم ابارتيان ا او شنو هي السي محروم من ناقص اي فإن زد بريم تخالف ناقص اي ومنه زد بريم زائد اي تخالف ناقص اي زائد هي صفر. الوغ زد كتخالف صفر يعني زد غتنتمي لسي اطوال. متفقين؟ اذا الخلاصه شنو نقولو؟ نقولو لكل زد بريم ينتمي الى او il existe unique واحد زد appartient à C étoile tel que الشي تاع زد تساوي زد بريم. متفقين؟ صافي دير غتكتبو يعني ان جي هي تقابل من سي اطوال نحو او. بالفرنسي ça veut dire G est une bijection de C étoile vers E. متفقين؟ الطريقة الثانية اش غتقول؟ غتقول ليكن Y appartient à E. متفقين؟ إذن يوجد il existe عنصر ولا عدد عقدي وحيد اللي هو زد ولا عنصر وحيد اللي هو زد appartient à C ولا دير زد tel que يعني بحيث Z appartient à C étoile هاي بحيث Z appartient à C étoile اللي هي هادي. متفقين؟ tel que بحيث اش قلنا؟ بحيث زد اش غتساوي إيكغيك اللي هي هادي زائد إي. كيف كون غيقولك كيفاش ملي حصلتي على إيكغيك زائد إي عندك جي ديال زد كتساوي إيكغيك يعني زد ناقص إي كتساوي إيكغيك يعني زد كتساوي إيكغيك زائد إي. متفقين؟ إذن Y غتساوي زد ناقص إي هاد إي صيفط للطرف الآخر. متفقين؟ ومنه F تاع زد تساوي Y. متفقين؟ حقاش دابا Y كتساوي F تاع زد. متفقين؟ غنكملو وهذا ما يدل يعني ce qui montre que هذا ما يدل على أن لكل Y يعني يعني pour chaque Y dont E يعني لكل
إيكغيك من أو يوجد عنصر وحيد اللي هو زد، ولا يوجد زد وحيد من سي إطوال بحيث اف تاع زد تساوي إيكغيك. اش درنا؟ ليكن إيكغيك ينتمي ل أو، إذا يوجد عنصر وحيد زد بما أن إيكغيك ينتمي ل أو، أو عبارة عن مجموعة الأعداد العقدية. شرطي الوغ راه كاين واحد العنصر وحيد اللي هو زد، بحيث زد كينتمي لسي إطوال، بحيث زد كينتمي لسي إطوال اللي المجموعة اللي عطانا لينا، بحيث زد تساوي إيكغيك في إكس. شرحت لكم هادي كي درنا جبدناها. متفقين؟ إذا إيكغيك كتساوي زد ناقص إي، ومنه إيكغيك كتساوي إف تاع زد، وهذا ما يدل على أنه لكل إيكغيك من أو يوجد زد وحيد من سي إطوال بحيث إف تاع زد تساوي إيكغيك. المهم بهاد الحصة غنكتفي بهاد القدر هذا. الحصة المقبلة إن شاء الله غنحاول ندير لكم واحد التمارين تطبيقية حول التشكل، ومن موراها غندوزو للزمرة يعني الجروب إن شاء الله. يلا خليكم دابا في أمان الله.